السلام عليكم وعلى كل اللي بيشوفونا، واهلا وسهلا بكم في قناة يوميات الصيادية. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله انا عندي الطيور بتاعتي على السطح. هعمل معاكم فيديو كده مختلف وغريب. اندهشت جدا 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 واتصدمت وقعدت بصوا، كان اللي طلع عليه اقول سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله، لا حول ولا قوة الا بالله. هصور معاكم النهاردة فيديو غريب جدا من نوعه. هنشوف مع بعض الفرخة دي فيها ايه وهقول لكم بالظبط فيها ايه. بس يا ريت يا حبايب قلبي تنزلوا حالا تحت الفيديو تحطوا لايك على الفيديو. ولو اول مرة تشوفوا الفيديوهات بتاعتنا ولسه ما اشتركتوش في قناتنا، يا ريت تشتركوا في قناتنا، هتنوروني وجودكم كلكم على راسي من فوق. تنزلوا تحت الفيديو هتلاقوا كلمة اشتراك باللون الاحمر، تضغطوا عليها يظهر لكم علامة الجرس، تضغطوا عليها يظهر لكم كلمة الكل، تضغطوا عليها علشان يوصل لكم اشعار مني بكل الفيديوهات اول ما ارفعها على القناة. ودلوقتي يلا بينا نبدأ الفيديو بتاعنا ونشوف الفرخة العجيبة الغريبة دي فيها ايه مع بعضينا. يلا بينا نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونبدأ مع بعض الفيديو بتاعنا. تعالوا نشوف مع بعض الفرخة دي فيها ايه. الفرخة دي حبايب قلبي انا ليا فترة كده شايفاها ضعيفة ودبلانة كده في نفسها، ومش بتاكل كويس وبتخس كل مادة مش بتكبر، يعني بخلاف الفراخ اللي في سنها. حسيتها كده يعني معضمة كده، لما مسكتها لقيتها معضمة جدا زي ما انتوا شايفين اهو. وايه وضعفانة خالص، وزنها خفيف جدا ولا وزن العصفورة. ليه بقى الكلام ده؟ فانا استغربت بصراحة، يعني زيها زي بقية اخواتها واللي من سنها ما شاء الله عليهم. اديكم شايفين يعني الفرخة اللي قدامي دي اللي هي بني في اسود دي منقطة باسود، من سنها نفس السن وفي نفس التوقيت جبتها. يعني دي جايبها مع ايه، مع اللي زي اللي هي ايه بني دي اللي بتاكل في نفس الحلة مع الديك. والفرخة السوداء شايفينها هي اللي قدامنا دي اهو. استنى اقرب لكم الكاميرا عليها اهي، مشيت شايفينها اهي دي. يعني دي واللي قدامنا كمان دي الحمراء، يعني دي بقى والبيضة دي اللي هناك دي اللي بتطير. دول كلهم كده جايباهم مع دي، يعني دي الفرخة دي اللي انتوا شايفينها جت معاهم. رغم كده شايف ما شاء الله حجمهم هم حلو زي ما انتوا شايفين اهو، ما شاء الله عليهم. الله اكبر، اللهم بارك يا رب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. فايه دي مش بتكبر ودبلانه كده وخاسه في نفسها كده وضعفانه خالص كده. فقلت ايه ده يا ترى؟ هل ترى في ايه؟ مالها؟ إيه مريضه؟ بحط لها علاج، إيه مش عارفه غذاء بغذيها، مش عارفه مالها. فمسكتها كده لقيتها معظمه جدا كده ومش بتكبر، ويعني ايه واكلتها ضعيفه جدا. يعني اكلتها يعني ممكن تاكلك حبايه واحده بس يعني، وتقعد كده في جنب كده مع نفسها كده. فمش عارفة مالها بصراحة. مسكتها كده وقلت ايه ابص فيها ايه، يا ترى فيها حشرة بتمص دمها. ما لقيتش حشرة بتمص دمها الحمد لله، انا ما عنديش حشرات خالص. كمان حاجة تانية بصيت كده اهو لقيت ايه، العرف بتاعها زي ما انتوا شايفين مزرق. شايفين عينيها دبلانة خالص ازاي وبتعمل ازاي؟ شايفين العرف بتاعها مزرق ازاي؟ شايفينها معضمه ازاي اهو. قربت لكم الكاميرا عليها، شايفين معضمه ازاي؟ حالتها بصراحه بشعه بشعه بشعه. فانا قلت يا ربي اعمل فيها ايه، اعمل فيها ايه. ببص كده يا حبايب قلبي في بقها، فتحت بقها كده وبصيت فيه لقيت حاجه سبحان الله سبحان الله سبحان الله. يعني صح والله، يعني ربنا ده سبحان الله ان لفي ذلك حكم. يعني
مش عارفه اقول لكم، استغربت جدا لما فتحت بقها وبصيت على بقها، استغربت جدا جدا جدا. فمش عارفه يعني سبحان الله، يعني حاجه غريبه خالص. كلكم يعني هتستغربوا وهتندهشوا على المنظر اللي هوريه لكم دلوقتي. كمان حاجة تانية، يعني المنظر بصراحة تقشعر له الأبدان، حاجة غريبة جدا وحاجة بصراحة ربنا. أنا اتصدمت لما شفت المنظر، يعني قلت يا ربي سبحان الله سبحان الله. فمش بس سبحان الله رب، يعني بيبقى فيه ظاهر يعني ايه إعاقة في البني ادمين او في الانسان، لا برضك بيبقى فيه ظاهر اعاقات برضك في الايه، في الطيور وفي الحيوانات، مش بس الانسان. فاحنا كل حد ربنا ممتعه بحاجة عنده نعمة، حد تاني ما عندهوش زيها، نقول الحمد لله، نقول الحمد لله رب العالمين على النعمة دي. يعني في ناس ربنا عطيها انها تشوف، في ناس تانية يعني عامية، مولودة كده عامية، فاحنا نقول الحمد لله. في ناس بتتولد من غير ايدين، فنقول الحمد لله على اللي معاه ايدين. في ناس بتتولد يعني معاقة ذهنيا، فاحنا نقول الحمد لله. في ناس بتتولد ما بتسمعش ما بتتكلمش، فاحنا نقول برضو الحمد لله. كل الحاجات دي لله الحمد والشكر على نعمتك يا رب، لله الحمد والشكر على نعمتك يا رب. وعلى فكرة كمان، حتى الناس دي اللي بتتولد بإعاقة سبحان الله ربنا بيديها حاجة تانية، ربنا بيديها بينعم عليها بحاجة تانية، بميزة تانية ما بتبقاش عند الأشخاص السوية السليمة، اللي مثلا يعني واحد أعمى والتاني مش أعمى، ممكن الأعمى ده يكون متفوق في دراسته، واللي مش أعمى ده يكون مش متفوق في دراسته خالص، وبالعكس يطلع من الأوائل الأعمى ده، وفاقد بصره ويطلع من الأوائل، ويبقى ممكن يطلع دكتور بخلاف اللي بيشوف. فاحنا نقول الحمد لله في كل الاوقات، نقول الحمد لله في السراء، نقول الحمد لله في الضراء، نقول الحمد لله. يعني الحمد لله رب العالمين، ربنا بيكرمنا بحاجات، يعني لله الحمد والشكر بتكون يعني ايه نعم كبيرة من عند ربنا. حتى لو كان ربنا واخد مننا حاجة تانية، بس بيكون ربنا ناعم علينا بالنعمة دي، بتكون يعني ايه فضل وكرم من عند ربنا. اكيد ربنا يعني مش هيدينا حاجة وحشة دي. فاحنا دلوقتي هنبص كده على الفرخة بتاعتنا دي وهنشوف فيها ايه. بصوا بقى يا حبايب قلبي، انا فتحت بقها كده، قلت لحسن يكون عندها فطريات، عندها حاجة كده ولا كده، ففتحت بقها كده وقلت اشوف بقها فيه ايه. هنفتح بقها دلوقتي مع بعض وهنشوف بقها فيه ايه مع بعض زي ما انتوا شايفين. بس افتح بقها كده وارجع لكم تاني اهو. اهو خليكم خلاص معايا، انا برضه هحاول افتح بقها اهو. شايفين سبحان الله سبحان الله. انا بصراحة ربنا استغربت خالص للمنظر. شايفين انا اهو فتحت بقها زي ما انتوا شايفين، وبصيت كده في بقها. بصوا شايفين اهو، فتحت كده بقها وبصيت في بقها سبحان الله، ما لقيتش فيها لسان، يعني ما فيش فيها لسان. يعني استنوا بس اشغل لكم بصوا بقى يا حبايب قلبي، انا كده شغلت لكم الفلاش. شايفين سبحان الله بقها مفهوش لسان. يعني انا مش عارفه بصراحه اصورها لكم عشان ماسكاها بايد لوحدي اهو. بصوا ما فيهاش لسان، سبحان الله يا ربي سبحان الله، ان لفي ذلك حكم. شايفين بقها ما فيهاش لسان خالص، شايفين حاجه صغننه خالص من تحت، مش عارفه واضحه كده ليكم ولا لا. شايفين اهو سبحان الله بقها فاضي ما فيهوش لسان، ومحمر جدا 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 من جوه. ان دل ده على شيء يدل على عظمة ربنا وقدرته العظيمة. فسبحان الله زي ما انتوا شايفين اهو، ما فيهاش لسان، حاجة بسيطة جدا وقليلة خالص من تحت اهو زي ما انتوا شايفين. فاحنا نقول الحمد لله على نعمة ربنا. حتى لو شفنا حاجة زي كده في الطيور، لله الحمد والشكر على نعمة ربنا. نعم ربنا كبيرة جدا وعظيمة جدا، فاحنا نقول الحمد لله. يعني انا عرفت دلوقتي سبب الفرخة دي ما بتاكلش ليه كويس وما بتكبرش، بل بالعكس بتخس اكتر وضعفانة ودبلانة كده في نفسها. عرفت ايه السبب انا دلوقتي.
ان هي ما فيهاش فيها لسان، فاللسان بتاعها على كده اهو مش موجود، فهي مش عارفة تاكل، مش عارفة تاكل ومش عارفة تشرب، فعلشان كده اهو ضعفانة ومش عارفة تاكل كويس ودبلانة في نفسها زي ما انتوا شايفين. فاحنا دلوقتي يعني نقول الحمد لله على نعم ربنا العظيمة. وانا دلوقتي الفرخة دي يعني بصراحة ربنا انا يعني مستحرمة اسيبها بالشكل ده تتعذب. يعني انتوا لو مسكتوها كده ولقيتوها دبلانة خالص ودميمة خالص في نفسها كده، هو مش كبرانة كده ومش بتاكل، فانا بصراحة ربنا صعبانة عليا العذاب اللي هي فيه ده. فمش عارفة، قولولي اذبحها وارميها ولا ايه بالظبط؟ يعني انا حاسه برضك لحسن تكون مريضه ولا فيها مرض ولا حاجه، يعني زي ما انتوا شايفين شكلها اهو. فمش عارفه، قولولي اذبحها وارميها ولا اسيبها ولا اعمل ايه بالظبط؟ اكتبولي في الكومنتات يا حبايب قلبي ايه اللي اعمله في الفرخه دي. وكمان ما تنسوش تقولوا سبحان الله طول الوقت، تقولوا سبحان الله طول الوقت، تقولوا سبحان الله والحمد لله. لله الحمد والشكر على نعمك العظيمة يا الله. ودلوقتي يا حبايب قلبي خلص الفيديو بتاعنا، اتمنى تكون بتاعنا عجبكم. ما تنسوش يا حبايب قلبي تحطوا لايك على الفيديو وتكتبوا لي كومنت حلو من ايديكم الحلوة. وكمان حاجة تانية، يا ريت لو اول مرة تشوفوا الفيديوهات بتاعتنا يا ريت تشتركوا في قناتنا، هتنوروني ووجودكم كلكم على راسي من فوق. ودلوقتي احب اقول لكم دمتم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.